السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير احبابي والمتابعين توعي. كما تشوفوا هنا عبر المواقع التواصل الاجتماعي راهي منتشرة حكاية حميد يحكي القضية نتاعه، قضية اخته يحب انه يرجعها ليه واخواته ومشاكل عنده مع خوالو وخالاته. المهم احبابي ومتابعين توعي، خليكم على فيديو وتفاصيل باش تشوفوها اكثر على حميد وحكايته، راهي ترند صراحة. انا غاضني، ماذا بكم كامل تبارطاجيو وتعاونوا هاد الانسان مسكين، ربي ان شاء الله يكون معاه. هذه هي، خليوا لي تعليقاتكم حبايبي ومتابعين توعي وشوفوا حكاية حميد وش بيه. الحق بابا، مانيش حاب نضيع، عندي زوج توام مانيش حاب نضيعهم، نقدر ندير لهم كاع كيما راهم في عمري 24 سنة، نقدر. ام حابين يلحقوني كيما دار بابا، بابا بريساوه باش قتل مرتو، ما يقتلش مرتو هكذاك، بابا انسان راجل. راهم حابين يهبلوني، يهبلوني déjà هبلت، راهم حابين يكملوا عليا باش نروح نضرب ونقتل، وانا ما نقتل حتى واحد، ما نلحقش بابا، عندي خاوتي صغار، لو كان نروح انا يضيعوا. اواي ماكش كنا رايحين l'Europe، جيب passeport، كنت رايح للغربة على جال خاوتي، نقول ما نروحش يتعقروا. انا قادر ندير واش ما كاش اللي يقدر يدير. انا شفت يما مقتوله، نقدر ندير كلش، بصح لا، انا انسان راجل ونصبر وراني صابر، وحتى جيبوا لي حقي الدولة يا لوغر، جيبوا لي حقي. هذه اختي صغيرة حبيت نشوفها، هذا ما كان تزلحقوني بزاف. في عمري 24 سنة ام كاع contre، ام كاع contre. واش طلبت؟ la résidence ما طوهاليش، الكابل تاع électricité هاي ليك ضرماني ما طوهوليش، خلوني للظلمة. انا راني نطلب في حقي، مانيش نبكي، مانيش نبكي خوف، انا ما نخافش، نخاف من ربي سبحانه. مانيش حاب نضيعهم، ولادي عندي زوج توام، مانيش حاب نضيعهم. هذا ما كان، sinon نقدر ندير كلش. تحبوا تشوفوا يقلبوا لي كاميرا نوريكم واش ندير، نوريكم باللي وحدي نقدر لهم كاع، وحدي نقدر نفرم انا، بصح مانيش حاب، انا مانيش حاب نلحق بابا و condamné à mort، مانيش حاب نعيش ولادي واش عشنا حنا، خاوتي صغار من تحتي مانيش حابهم يعيشوا نفس المعيشة. انا طلبت خاوتي، هذا ما كان، طلبت خاوتي. ارواح رؤوف، ما تبكيش، ارواح خوك راجل، ما تبكيش، حنا رجال وربي ينصرنا. ارواح ارواح ما تبكيش. الضربة تاع في العرس طلقوك في عرسي تجي؟ لا لا. لا لا. في عرسي ما خلاوكش تجي، خاطر ما كنتش عندي، ما كانوش يقولوا لك ما تروحش عنده قبل ما تجي؟ كانوا يقولوا لي ما تروح. ما تروحش عنده. هذه هي كيما صرات في رؤوف تصرا في هبه. انا ما قلت والو، قلت اختي صغيرة تجي عندي، هذا ما كان. انا ما نضاربش وما ندنا حتى واحد، انا نغلق بابي. ديروا لي حل. ارواح رؤوف، ادخل ادخل، يوسف ادخل، ادخلوا ديروا لي حل. هذا ما كان. وقفوا مع خوكم، راني حنطيح على الكريم، وقفوا معايا ما تبريسيونيش. هادو ما يديروش، راني شايد روحي وساكت، هادو ما يديروش، نقدر ندير لهم كاع، راكم فاهمين، نقدر، بصح مانيش حاب نلحق بابا. ما كاش، خليهم على ربي، نريح عايش غير على ربي. داري طول داري هبطنا بداو يطيحوا، نريح ساكت، انا نريح ساكت، حياتي كاع انا ساكت. وعطوني عفسه طلبتها غلطه، قلت لهم اختي صغيرة ارواح. واش قلنا لهم على اختي صغيرة؟ واش قلنا لهم؟ قلنا اختي جوز معنا anniversaire نفرحوا، هذا ما كان. هذا واش قلت، ما قلت لهم والو، ما قلت نديها، ما قلت تعفسه. طلبت حق اختي الصغيرة تجي لي عند خوها، jamais باتت عندي، jamais جات معنا للبحر. هاي سي مرتي، لا انا jamais جات معنا للبحر، اختي صغيرة ديالها. حرموني من راهم في عرسي، حرموني من الاخر. قادر دوك نطلع ندير كلش، بصح ما ندير والو. انا هنا، انا هنا، راني خلوي، راني ساكت وصابر وخلوي، وما لحقوني. شفتوا الناس كاع شاهده، هما اللي بداو يعيطوا، هما بداو يطيحوا. واش طلبت عرس عيانه نروح عند القاضي، اروح وديروا. انا ماشي تاع شكاوي، انا jamais شكيت، jamais دخلت الكوميساريات. la pression هادي اللي ضربت لحمي، la pression هادي شحال نضرب وجهي كاع، غير من نروح ندير عرس عيانه هذيك نهار la pression بديت نضرب في روحي. الناس تقول لي مقطع بزبتهم، علاش انا ماشي مقطع؟ انا ما ناكلش الدواء، انا انسان رياضي، normalement راني جيت champion. انا la pression classé deuxième champion d'Algérie، عيطوا لي نلعب championnat d'Arabe، طلبوا لي la résidence، ندفع passeport ما حبوش يعطوني، بريزاوني. على هادي حبس l'année العام اللي فات classé deuxième. نجيب لكم les diplômes تشوفوا، على جالهم حبست كلش. صح انا الحمد لله، انا ما نتكيف ما نعمر ما والو، العكس نبين للناس بلي انا champion. Normal اللي خلق ما يضيع، وانا ربي معايا. ما توقفوش معايا complet، ما توقفوش معايا complet. انا على بالي بلي ربي ينصرني، parce que الشكوى من نضربش، نقدر بال sport ديالي 10 نضارب معاهم، انا ما نضاربش، اني انتيك، اني هكذا، راني انتيك normal à l'aise. انا ميما ما باش الا طاحوا لي من الدراهم، شوفي شو دراهم هاكي. ان شاء الله طيب. راني قاعد خالتي normal. OK، انا ما نمس حتى واحد حتى يتجرؤوا يمسوني. طيح، عيط، دير واش تحب، يا دير واش تحب، normal normal، عيط عيط، الغدوه صباح عيط، normal. جا ليا قال لي داروا les records. قلت له les records انا علاش؟ واش دخلني في les records؟ قلت له السيد، قلت له دوك نشوفوا كيفاش نديروا له ينحيهم. قال لي نحاه، عاود رجع ال record. انا السيد قلت له، بعث له، هضرت معاه منا، ما حبش ينحي record. الله يسهل. قال لي بصح record اختي تهضر. قلت له كي داك النيف على اختك، روح حكم اختك ولا ما تزيدش تهضري كاع. وبعد قال لي راجل اللي يقول ما تهضرش. ومن بعد قال لي اختك الصغيره، اختك الصغيرة وتريح تهضر. قال لي دوك نهبطوا نشكو. قلت له يا خويا عطوني اختي الصغيره. قال لي اختك الصغيرة يماك وباباك عطوها لهم. قلت له انا كنت صغير ودوك راني كبرت، وانا ما قلتلكمش عطوني اختي الصغيره. قلت له اختي الصغيرة كاي انسان مواطن جزائري حب يدي اختو معاه للبحر. نهار كنتي حتزيدي وجينا ندو معاك، جينا ندوها معانا، واش قالت؟ واش وبعث؟ جرتني. واش قالت لك؟ قالت لي ما تروح قدامها، ما تروحش، ما تروحش، ما تروحش. ما تروحش، ما تروحش. نهار العرس ديالك بعثتها؟ ما بعثتهاش. لو البارح على صرا المشكل ما حبش تبعتها. اختي الصغيرة هذه نريح ساكت، راني ساكن هنا. لو كان لقيت رحله ولا رحت ولا ما على باليش ولا c'est bon، مش نضربش. نقدر بال sport ديالي 10 نضارب معاهم. انا ما نضاربش، راني انتيك، راني هكذا، راني antique، normal، à l'aise. انا يما ما باش الا طاحوا لي الدراهم. شوفي شو دراهم. OK. ان شاء الله طيب. راني قاعد خالتي، normal، OK. انا ما نمس حتى واحد حتى يتجرؤوا يمسوني. طيح، عيط، دير واش تحب، يا دير واش تحب، normal normal، عيط عيط، الغدوه صباح عيط، normal. جا ليا قال لي داروا les records. قلت له les records انا علاش؟ واش دخلني في les records؟ قلت له السيد، قلت له دوك نشوفوا كيفاش نديروا له ينحيهم. قال لي نحاه، عاود رجع ال record. انا السيد قلت له، بعث له، هضرت معاه منا، ما حبش ينحي record. الله يسهل. قال لي بصح record اختي تهضر. قلت له كي داك النيف على اختك، روح حكم اختك ولا ما تزيدش تهضري كاع. وبعد قال لي راجل اللي يقول ما تهضرش. ومن بعد قال لي اختك الصغيره، اختك الصغيرة وتريح تهضر. قال لي دوك نهبطوا نشكو. قلت له يا خويا عطوني اختي الصغيره. قال لي اختك الصغيرة يماك وباباك عطوها لهم. قلت له انا كنت صغير ودوك راني كبرت، وانا ما قلتلكمش عطوني اختي الصغيره. قلت له اختي الصغيرة كاي انسان مواطن جزائري حب يدي اختو معاه للبحر. نهار كنتي حتزيدي وجينا ندو معاك، جينا ندوها معانا، واش قالت؟ واش وبعث؟ جرتني. واش قالت لك؟ قالت لي ما تروح قدامها، ما تروحش، ما تروحش، ما تروحش. ما تروحش، ما تروحش. نهار العرس ديالك بعثتها؟ ما بعثتهاش. لو البارح على صرا المشكل ما حبش تبعتها. اختي الصغيرة هذه نريح ساكت، راني ساكن هنا. لو كان لقيت رحله ولا رحت ولا ما على باليش ولا c'est bon، مش نضربش. نقدر بال sport ديالي 10 نضارب معاهم. انا ما نضاربش، راني انتيك، راني هكذا، راني antique، normal، à l'aise. انا يما ما باش الا طاحوا لي. اكثر. حميد عنده صحابه مالف يطلع معاهم live، ان شاء الله يسمعوني في هذا الفيديو. حميد عنده عفسه، انا كنت تبان لي عيانه، دوكا يتبان لي عيانه اكثر. بزاف ناس حبوا يعاونوا حميد، الجزائريين حبوه بزاف، وهو بزاف يحب الناس، بصح ما يحب يدي حتى دورو. الاخراني من كندا عيط لي قال لي باش يدير له عفايس، ما حبش. حتى كي نفورسيه انايا نبعث له ناس ما يحبش يشد الدراهم. بصح لازم دوكا لازم نشرو له دار، لازم نديرو له حمله، لازم، parce que خلاص من داك نيفك كيكون نيفك كبير بزاف لدرجة كيما تاع حميد انه دوره ما يحبش يديها للناس، يدخلك فيها حيط. معليش حميد، انا ما نزقع عليه. la dernière fois حكى لي عفسه، قلت له حميد انا نكوبي لك فيه وانت كيفاش تحكي لي؟ كاين واحد يرفض حاجة كيما هذه؟ mais يقول لي لا لا، وانا ماشي طلاب، انا نخدم، انا كذا انا كذا، وراح نشوف المرتي projet ونشوف الخويا كذا ونرفدوا روحنا وبالعقل وفرحانين بحاجات صغار. من لا غزقيو عليه صحاب حميد. اذا تعب les tiktokers اللي ما طلعوا معاه، انا نعرف غير رؤوف المسافر، mais الاخرين اللي انتيك ما في يطلع معاهم غزقيو عليه، ولا قدرتوا تعاونوه عاونوه، ولا parce que شغل حرام علينا، حرام علينا الشيء اللي راهو صاري في حميد وولادو ومرته. حميد عنده صحابه.